بصي بقى اللي هيجي كميات كبيره هتعملوا تخفيض. الصلاة على النبي. ماشي، انا عارفه انك انت بتخفضي كتير قوي للناس. الصلاة على النبي. عشان حبايبك كتير بيجوا من كل المحافظات. بأمر الله تشطيبات الصيفي بأمر الله اللي هيجي هعمل معاه واجب أحلى واجب. ايوه هي الصراحه بتعمل كتير قوي. عينينا ليك يا حبيبتي. وهي زباينها كتير من كل بقى حته. وايه وبدعي بقى بالصلاة عشان احنا بنصفي بقى عشان ننزل الشتوي بأمر الله. كل الشغل ده ب50 جنيه واللي على الأرض ب40. خش كده صوري كده وانت ماشيه بالصلاه على النبي. كل ده ب50 وده ب40. وعند كنا منزلينه ب70 جنيه بنبيعه ب65 عشان احنا بنصفي بالصلاه على النبي. صوري كده بقى ايه واظبطي حالك بالصلاه على النبي. بالصلاه على النبي. صلي على جمال النبي. يلا اذكر الله اذكر الله يا واد. الحاجه ام احمد وام عزه قاعده زي القمر والله العظيم. بصوا كله بقى بيجي عشانها كده. النهارده شويه اقمشه ب 40 جنيه. بواقي اقمشه ب 40 جنيه يا جماعه. بصوا بص جنبك اهو. بصوا هاتي هو المقص كل اسبوع بتنوع. خلي بالك عشان معموله من فوق مكسور. بصوا هي اشكال كتير ترضي جميع الاذواق. تعالى بيت النص وتعالى قبل اللي هي يعني ماشي. بصي يا حبيبتي بصي يا غالي. مين اللي عاوزه دي؟ هاتي 90 جنيه. 90 حجه. الله يبارك لك. ربنا يبارك. 40 جنيه ده قطن مش كده ولا كده. قط يا مدام يلا. كل الحاجات دي ب 40 جنيه. ده ب 40 جنيه. كل ب 40 بالصلاه على النبي. كر يا ابني. كر كر وقلب قلب قلب. تشبه ضايع تشبه ضايع تشبه ضايع مدام. اذكر الله اذكر الله وصلي على النبي. اللي بعرض كده يا محمد. ده ب 40 جنيه. بص يا حبيبي خش على العرض كده وفرج الحاجه. خش على العرض كده وصور معايا. جديد عند ام احمد عزه. 65 يلا قبل علمي نقي صوري حاجه المتر ب 65 حاجه بتاع علمي نقي علمي خلينا ب 65 بيصفوا عشان علمي نقي يا باشا. صلى على النبي صلى على النبي واذكر الله. 65 بص الجيت بتصور. 65 صلى على النبي واذكر الله. ما تكلمش حد انت صلى بتصور. على النبي صلى على النبي. خش كده ب 65 كله 65 كله ب 65 يا جدعان. علمي نقي. 65 بص يا باشا صلى على النبي الجمال ده ولا بص التحف ده يا جدعان. بص التحف دي ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده اللي جاي ده مروه اللي رايح ده مريم ولا على النبي نقي. صلى على النبي صلى على ايه ده ايه الجمال ده. اسمك ايه؟ خش على الله محمد يا باشا. محمد. صلى على النبي صلى على النبي. خش يا خش يا صلى. بص الجمال ده بص الجمال ده. صلى على النبي صلى على النبي واذكر الله. محمد حته حته كده. بص يا غالي صلى على النبي. خش على الراس يا خش على الراس يا على بناء المورد ده. ايه الجمال ده يا جدعان. ايه التحف دي على بناء بعد اللي بعد. صلى على النبي صلى على النبي. 65 قرر 65. يلا كله ب 65 يا جدعان. ايوه عشان ب 65 انا ببيع ب 65. ايه الجمال ده. ايه التحف دي. الشتوي الاسبوع الجاي صح؟ ما انا بكلمهم بس عشان انت مصور. طيب. ب 65 وفريد عشان يلا باشا خلاص يا عايز يلا يا ابله على بناء. ايه؟ خشي معاه. لا خش لوحدك. يلا يا ابله ابله. ايه الجمال ده. بصي ده بقى بصي ده كبوس يا علبنا علبي علبي. ايه الجمال ده. عامل منه قميص وشورت والله. قميص وايه؟ قميص وشورت. ما هو ينفع صيفي حلو. والله على انه حريمي بس عامل لا بس حلو رجالي. صلى على النبي. بس الاحمر بتاعه يا حبيبي. صلى على النبي يا باشا. هو ده ايوه يا غالي. صلى ايه الجمال يا لهوي. المورد ده صلى يا لهوي على الجمال. ايه ده ب 65 علبي علبي. بص يا اخو ده صلى على النبي. ايه الجمال ده يا جدعان. علبنا ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده. ايه الجمال ده يا جدعان. ايه الجمال ده ايه الجمال ده. صلى على النبي. الله يا ابله علبنا علبي علبنا. بص يا باشا كل ده ب 65. ب 65 كل ده. بص الجمال ده برضو صلى على النبي. كل ده ب 65.
كل ده صلى على النبي ب 60 ب 60 و 65. صلى على النبي. علي يا ابو اجيبك انت. ده صوان. ده صوان ب 80 لا بنقوله ب 75 جنيه. ب 80 بقول ب 80 بقول ب 70. صلى على النبي. رب الجامع. علي يا باشا هنا ب 65. كل ده كريبات جيبها زي اللي جوه. بس هي جيبها انا اقول لك عامل منها. عامل منها شورت وقميص. بص كده. بص كده الجمال ده. صلى على النبي. عاملهم مصيف كده. الجمال ده. صلى على النبي. صلى على النبي. دلوقتي بقى يمشي رجاله وحريم اي حاجه. قولي الله صلى على جمال النبي. ودول برضو ده كريبات صح؟ دول نفس برضه بس اشكال ثانيه. ب 65 جمال وتحفه. صلى على النبي. كل ده ب 60. كل ده ب 60. ده كده ب 60 ده. ده كتان؟ ايه ده كتان. كتان ب 60. ده كده ب 60 جنيه. لا كله ب 60. ده ايه ده؟ كريشه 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 بكام؟ 60 برضه كريشه. عندي منها الابيض والاسود والبيج. الاسود اهو. بص كده الاسود اهو. ولو عايزين البيج عندي. البيج اهو تقريبا. لا مش ده عادي تلاقيه خلص. الاسبوع اي حد هيعوز بيج عندي. ابيض اسود عندي. بيج عندي. اللي انت عايزاه كله عندي. ايه الستان؟ بكام الستان؟ الستان المغرب. لا ده شيفون. ده شيفون بكام ده؟ ده كم شيفون كده. بكام الشيفون ده؟ نص ستان من نص التاني كده. بكام الشيفون ده؟ ايه الشيفون ده كله ده ب 60. اهو هنا. ده ستان ب 60 جنيه. ده احنا كلاب فلوس. ايوه يا ريس. ايوه نايب 60. ايوه نايب 60. كل ده ب 60 جنيه. كل ده ب 60. الخامة ناعمة الصراحة. ده كريب ده جميلة أوي. بصي الخامة بتاعتها حلوة أوي ناعمة أوي. بصوا بقى ده خريفي. ده ب 35 جنيه المتر. 35 جنيه. ده برضه كتان. خريفي. يعتبر بين الاثنين. ده ب 35 جنيه المتر. لا اطلع ده 65. ده ب 65. ده نوعه ايه ده بقى؟ كتان؟ ده كتان. ده كتان. ده خريفي يا جماعه. شتوي. خلاص ابتدى بقى كل سنه وانتم طيبين. الشتوي بقى ايه هيبتدي ينزل كده. والشافون ده ب 40. يلا انت خليه ب 35. خليه ب 35 يا جماعه. تعالوا خدوه ب 35. بصوا دي الالوان ده ب 35. كل ده 35 جنيه. والتويب يلا احنا بنعمل تشطيبات كده النهارده بنصفي الشغل الصيفي. يا بخت اللي هيجي النهارده بجد يعني هياخد تخفيضات حلوه قوي. صلي على النبي. صلي على النبي. والساده بكام يا حاجه؟ الساده ده كريشه. بكام ده؟ كريشه عش النمل كنا بنبيعه ب 70 بنقول عليه ب 50. وده يا حاجه اخره كام؟ ده ب 70. انا هاخد منها هي. العنيه ليكي. انت عايزاها ب 60. تعالى يا اسلاي. ده كريب ب 50 جنيه. كل ده ب 40 جنيه. 50 جنيه ولا ايه؟ 50 جنيه.